Donc, on va faire une petite comparaison entre les caractéristiques de if1 et if2. Regardez, les deux forces if1 et if2 ont la même ligne d'action, BC égale à AC, c'est-à-dire que B, IC et A et D sont sur une même droite, même intensité, c'est-à-dire que if1 égale à if2 égale à 3 newtons, et en deux sens opposés, c'est-à-dire que le sens de if1 est l'opposé de le sens de if2. إذا حاولنا أن نقوم بمقارنة بسيطة بين مميزات القوتين F1 و F2 سنجد بأن للقوتين F1 و F2 نفس خط التأثير، يعني بأن BC و AC فهما مستقيمان منطبقان، وبالتالي النقطة B و C و D ستكون كل هذه النقط على نفس المستقيم. ثم نفس الشدة، يعني بأن F1 و F2 يساوي 3 نيوتن ومنحيان متعاكسان. نلاحظ بأن F1 تجر من النقطة B نحو اليسار، و F2 من النقطة A نحو اليمين، يعني فمنحياهما منحيان متعاكسان. Pourquoi on a considéré le poids comme une force négligeable? Parce que l'intensité de poids de l'anneau est très faible, P égale à 0,1 newton, qui est très inférieur à 3 newtons. C'est l'intensité des forces appliquées par les deux dynamomètres sur l'anneau. إذن لدينا مبرر لماذا اعتبرنا قوة وزن الحلقة المستعملة مهمل. لماذا أهملناه؟ لأن شدة الوزن للحلقة هي شدة ضعيفة جدا. إذا حاولنا أن نقوم بتجربة نعلق الحلقة على جهاز دينامومتر، نجد أن شدة هذه الحلقة هي تساوي تقريبا 0.1 نيوتن، وبالتالي فقيمتها قيمة مهملة إذا قارناها مع 3 نيوتن، فاكتفينا بجعل الحلقة خاضعة لقوتين فقط. La représentation des forces. Pour représenter les deux forces F1 et F2, on va choisir l'échelle. Donc, l'échelle donnée, c'est 1 cm représente 1,5 newton. Donc, X représente 3 newtons. 3 newtons, c'est l'intensité des forces F1 et F2. Avec un petit calcul, on va trouver que X égale à 2 cm. إذن لكي نمثل القوتين F1 و F2 لابد من اختيار سلم، أو السلم يعطى في بعض الأحيان. في هذه الحالة لدينا 1 سنتيمتر يمثل 1.5 نيوتن. إذن نحن نريد تمثيل 3 نيوتن. 3 نيوتن الذي يوافقه هو X. نقوم بعملية ثلاثية، X يساوي 3 في 1 على 1.5، فنجد أن طول المتجهة التي ستمثل القوتين يساوي 2 سنتيمتر. ثم نمثل، لاحظ الشكل. إذن تلك المميزات التي حددناها في الأعلى سنحاول إدراجها على الشكل المعطى، شكل التجربة. إذن لاحظ كيف مثلت F1 مثلت ب 2 سنتيمتر، ثم F2 مثلت ب 2 سنتيمتر أيضا. Conclusion. Condition d'équilibre d'un solide soumis à deux forces. إذن في الخلاصة سنحاول إيجاد شرط توازن جسم خاضع لقوتين. Lorsqu'un solide est en équilibre sous l'action de deux forces, ces deux forces ont en quoi la même ligne d'action, la même intensité, F1 égale à F2, et de sens opposés. إذن لكي يكون جسم ما في حالة توازن وهو خاضع لقوتين، يجب أن يكون للقوتين نفس خط التأثير، نفس الشدة F1 يساوي F2، ثم نفس أو منحيان متعاكسان، نفس خط التأثير، نفس الشدة، ومنحيان متعاكسان.
on peut considérer les conditions suivantes comme condition A et condition 2. Condition 1, c'est-à-dire que les deux forces ont la même ligne d'action. Et condition 2, c'est F1 plus F2 égale à 0. Égale à 0 mais vecteur. 0 vecteur. يعني يمكن أن نعتبر الشروط الماضية شرطان. الشرط الأول هو أن يكون للقوتين نفس خط التأثير، هذا ضروري. ثم الشرط الثاني أن يكون المجموع المتجهي للقوتين F1 و F2 يساوي المتجهة المنعدمة. أيضا F1 و F2 هي رموز فقط، يمكن استبدال F1 بأي رمز كما يمكن استبدال F2 بأي رمز آخر. سنحاول أن نقوم بتمرينين تطبيقيين. تمرين تطبيقي رقم 1. لاحظ معي جسم صلب S خفيف جدا خاضع لقوتين F1 و F2 من طرف الدينامومتر D1 و D2، حيث يشير الدينامومتر D1 إلى 5 نيوتن و D2 إلى 4 نيوتن، والخيطين على استقامة واحدة. السؤال الأول، حدد مميزات القوتين F1 و F2. ثم 2، مثل F1 و F2 بسلم 1 سنتيمتر لكل 1 نيوتن. ثم 3، هل الجسم S في حالة توازن؟ هل الجواب. ثم التمرين الثاني، يمثل الشكل أسفل حلقة خفيفة في توازن، حيث يشير الدينامومتر على اليمين إلى شدة تساوي 3 نيوتن. أولا، حدد مميزات القوة F1 التي يطبقها الدينامومتر على الحلقة ومثلها بسلم 1 سنتيمتر لكل 1 نيوتن. السؤال الثاني، بتطبيق شرط توازن جسم خاضع لقوتين، يعني تحاول أن تطبق الشرط الذي تطرقنا إليه في الدرس. من خلال هذا الشرط ستتعرف على مميزات القوة F2 التي يطبقها الخيط على الحلقة، ثم تمثلها بالسلم 1 سنتيمتر لكل 1.5 نيوتن. بالتوفيق للجميع.